and it will keep on lit, stay lit until خلي the خليها temperature Okay. خليها becomes تطفى. هلا بنرجع another round. كفتوا كل التليفونات هلا. ايوه. ايوه انا ها. هيك مزبوط. لا ضوية شوي. يلا هلا شو. كل ما تحط مي، كل ما يكون في حرارة، فرق ال temperature بيعطي ضوء. خلصت المي السخنة. حط لها قهوة. عم تضحك؟ هاي ضوء. لا اكيد. هاي ضوء من ال body temperature. هاي من ال body. فكها، خليها تطفي. اتركها اتركها شوي. طبعا هيدي ما فيها بطارية جوا. لا. It's important to highlight on the هلا it will lose. هي مو مبينة. Down. Now I'll catch it again. Fantastic. حط البرنامج بصورها. Yeah. عندك مي سخنة باردة وثلج، ليه ما بتحط الثلج؟